طبعا يعني كوفيد 19 او يعني الفيروس كورونا كان بالفعل محفز لناس كتيره جدا انها تبدا كتابه، حتى اللي ما كتبش يعني يمكن كمان ان شاء الله اللي هيجي معانا في شعبة ادب الرحلات في الشهر الجاي او الشهر القادم حد برضو تخلص من هذا الظرف او هذه الازمه بعمل ادبي. يعني طب يعني ازاي ده هنعرفه من الرحله القادمه، لكن الحقيقه زي ما كان له اثار صعبه جدا وقاسيه جدا وسلبيه على المجتمع على الانسانيه، ايضا افرز ايجابيات الناس بحثت في نفسها واوجدتها. طبعا بيسعدني النهارده ان يكون على المنصه وبعد عوده شعبة السرد الينا الاستاذ الدكتوره عزه بدر، الكاتبه طبعا والصحفيه والشاعره والناقده اشهر من نار على علم، وهي بتمن علينا كل فتره كده بايه يعني لقاء او طبعا معزه اشرف الحمد لله عاليه فوافقت انها تجينا. فطبعا يعني بنرحب بيكي وبنسعد بيكي، وطبعا معانا الناقد المتميز الاستاذ امل سالم. معلش احنا بدانا بليديز فيرست يعني ده لازم حضرتك ده لازم بجد يعني. فبنديها الكلمه قراءتها للروايه وبنرحب بيها مره ثانيه. شكرا دكتوره عطيات على هذا التقديم الجميل. الحقيقه ده واجب علينا يعني ان احنا لازم نيجي نشارك في شعبة السرد القصصي والروائي بالاتحاد الكتاب، وطبعا رحمه الله على الاستاذ الاديب صالح شرف الدين. الحقيقه هو دايما كان بيشاركنا هنا في لجنه السرد بقراءته العميقه للاعمال التي تقدم. واذكر انه في يعني ندوه رحلات بنت قطوطه يعني قام بطبع الكتاب، وقد ارسلته الدكتوره عطيات ابو العينين له الكتاب PDF، وقام بطبعه وكان ورقيا بين يديه وكتب دراسه يعني عميقه، وكان واقفا وكان لديه يعني مشوار مهم وقتها، ولكنه اصر على قراءه ما كتب، وكان مهتم يعني بالروح الدينيه اللي كانت في رحله مكه والسعوديه وكانت قريبه الى نفسه. وكنت استشف فيه حبه للشعر واخلاصه للادب، وليس ادل على ذلك من تخصيصه جائزه باسمه في اتحاد الكتاب رحمه الله رحمه واسعه. واحنا بنفتقد يعني انسان عزيز علينا كان دائما يحضر هذه الندوه. اما بالنسبه لهذه الروايه فهي روايه مهمه جدا، لانها يمكن احنا شغلنا بوباء كورونا في الوقت يعني ما كانت موجوده. كل واحد كان يريد ان ينجو يعني بحياته بحياه ذويه، وربما لم يسجل الكثيرون ما كان يودون ان يكتبونه ادبا حول موضوع الكورونا. ربما كتبت بعض القصائد الشعريه حول الكورونا والخوف منها واستخدام الكمامه وغيرها من تفاصيل، ولكن التوفر على عمل أدبي وروائي بهذا العمق وبهذه المشاهد وهذه التقنيات شيء يحسب للأستاذ أشرف الثعلبي. قد شاركت من قبل في مناقشته في مجموعات القصصية الحاجر، ولكن لفتتني في هذه الرواية يعني وقفته المهمة والإبداعية لتناول هذا يعني المرض وهذا الوباء وتأثيره على الحياة في القرية وعلى النجع. ويعني شيء لافت، ليس عملا سريعا، ليس عملا يسجل أحداث، ولكنه عميق بالفعل، وكأنه أمضى وقتا طويلا قبل وبعد وأثناء الفيروس إن هو يدرس أحواله ويدرس أحوال الناس فيه وأحوال مجتمعه والنجع الذي تأثر كثيرا بهذا الوباء. وفق كثيرا في اختيار وتويط النجع. الوطواط له سمعة سيئة في الحكي الشعبي، وهو أنه لو يعني اصطدم بوجه الإنسان عاش طول عمره بلا وجه، أو أنه ما بيطلعش إلا بالطبل البلدي. يعني معناها أن هذا وبعدين كمان هو مش طائر. يعني أنا أعرف أن الخفاش ده من الثدييات، فهو الأستاذ أشرف كان بيقول عليه يعني الطائر وطيور الظلام، بس هو الخفاش ده مش طائر.
فالافضل علشان المعلومه العلميه نقول ما نقولش عليه طيور الظلام، ما نقولش طائر، انما نسميه باسمه اللي هو الوطواط كما يقال في القريه، او الخفاش. الخفاش وبيصف بوجهه ان هو وجه الفأر او وجه الكلب، يعني هذه الاوصاف وردت في الروايه. ووصف ازاي حجاج بطله اللي هو بطل الروايه، واللي هو يعني ارتحل هو وابناء النجع الى الكويت والى العراق والى اكثر من مكان يعني للحصول على الرزق وتامين الاهل وبناء شقق للاولاد، ومدى تاثرهم وهذه العماله الموسميه بالوباء وبالظروف الفقر عموما، حتى انه في بعض السطور يقول ان الفقر اخطر من الوباء، وان الناس تخاف الفقر اكثر من خوفهم من الوباء. حجاج يبيع الكتاكيت الملونه ويعيش في شارع السد في السيده زينب، ويعيدنا كما قالت الدكتوره عطيه ابو العينين الى اجواء قنديل ام هاشم. وحتى بطله اللي هو يعني في بطل من ابطال الروايه هنا اسمه احمد، او هو المدرس العلوم، هو الذي كان رمزا للتنوير في هذه الروايه، ودائما يحكي عن ضروره خشيه الوباء واتخاذ الاجراءات الاحترازيه، ويقف امام شيخ البلد شيخ الجامع محمود الذي كان يغلق الجامع على المصلين ويصلي بهم ويؤمهم رغم تحذيرات وزاره الاوقاف من اغلاق المساجد. وقالوا ان الساجد افضل من المساجد، والبنيان يعني ده اهم شيء، الانسان وبناؤه احسن من البنيان. وكان في تحذير من الصلاه في المساجد، وصلوا في بيوتكم، صلوا في رحالكم. واستند الاستاذ احمد اللي هو رمز التنوير في الروايه الى اقوال عن الرسول عليه الصلاه والسلام انه هو اقر اجراءات الحجر الصحي، وقال اذا كان هناك وباء فلا في بلد فلا تذهبوا اليه، واذا كان ولا تخرجوا منه اذا حل عليكم. اذا هناك وجهه نظر مستنيره في هذه الروايه ممثله في المدرس احمد اللي هو استاذ العلوم. اما الشيخ الجامع فهو مثل النظره الجامده للتفسير الديني، هو يقول الله خير حافظا فاذهبوا الى الجوامع وربنا يرفع عنا الوباء، ولازم نصلي في الجامع حتى يرفع عننا الله الوباء. اهل القريه حسموا رايهم لشيخ الجامع، لم يلتفتوا مطلقا للاستاذ احمد. وهنا رصد يعني الكاتب حاجه مهمه جدا، وهو يعني حكايه الاستناره والتمسك بتفسير معين جامد للدين لا يتغير مع الظروف، او التمسك بمعتقد شعبي ورفض العلم، زي مثلا لما قنديل ام هاشم كان الطبيب عاد فلقى اهل السيده زينب او اهل الحي او اهل المكان الشعبي يؤمن بوضع زيت القنديل لشفاء العيون. هنا احمد او المدرس هو معادل لهذا البطل، وجد ان الرجل يصلي بالناس ويؤمهم في وسط هذا البلاء ووسط هذا الوباء دون اي احترازات، فحذرهم من هذا، ولكن كان رايه يعني وجد مقاومه ولم يجد اقتناعا. الاستاذ اشرف حدثنا ان هناك عدم اعتراف بالوباء خوف من الوصف، مع انه يعني الامراض اللي كان نعرف انها يوصم بها الانسان، او في يعني المعتقد الشعبي مثلا لما يكون مثلا الزهايمر او الخرف، ده بيبقى فيه مثلا ناس بتخاف احسن يقولوا ده عندهم حد مخرف او اصيب بالجنون، ده في امراض معينه مثلا زي الزهايمر ما بيبقاش فاكر اي حاجه، برضه نفس الحكايه والامراض النفسيه. لكن اول مره يعني يرصد الاستاذ اشرف انه يعتبر هذا الوباء يعتبر سبه او عار، مع انه ليس كذلك على الاطلاق، ليس لاي انسان اي ذنب فيه. وبعدين في احمد الاستاذ احمد دي اهلها كلهم ماتوا في الكوليرا. طبعا انتج وباء الكوليرا ادبا عميقا، منهم مثلا قصيده الكوليرا للشاعره نزك الملائكه، وأرخوا بها لبدايه القصيده الحديثه بقصيده الكوليرا، اظن كانت عام 47. والحب في زمن الكوليرا، والحب في زمن الكوليرا وغيرها من اعمال. لكن في الادب العربي لا توجد مثل هذه الاعمال النابهه في كتابة عن الأوبئة، ولا أذكر منها غير هذه القصيدة التي كان لها تأثير في التاريخ للشعر العربي الحديث. والقصيدة الحديثة هي قصيدة الكوليرا لنزك الملائكة. الأستاذ أشرف لما رصد هذا الوباء ووصف أن الناس
في القرية اعتبروه أو النجع اعتبروه عار. فكان في ما يلاقوا مثلا في بقى رصد تناقضات مهمة، إن على وسائل التواصل الاجتماعي في شباب بيعترف إنه أصيب بالكورونا، فالناس في القرية أو في النجع يحبذوا هذا ويمدحوا شجاعة الشاب إنه كشف عن هذه الإصابة وعن النصائح اللي قالها، ولكن في نفس الوقت يتحفظون تماما إن هم يقولوا إن في حد عندهم أصيب بالكورونا. وده طبعا حصل في الطاعون لما الأستاذ أشرف برضو قال، وأظن إن أيام الكوليرا بس ده أقدم كانوا برضو نفس الشيء. نسمع إنه كان الناس بتخاف، بس كانوا مش بيخافوا انه عار، لا بيخافوا ان هم ياخدوا الناس على الحجر الصحي فتكثر الاصابات او تزداد الاصابات. ما كانوش بيبلغوا، كانوا بيعزلوا نفسهم في اماكن نائيه ايام الكوليرا، ويخافوا قوي احسن يجوا الحجر الصحي او الطب الوقائي ياخدوا اهل البيت ويودوهم مكان. برضو هنا في الكورونا حصل كده، الناس برضو كانت بتخاف تبلغ احسن بعدين تروح في المستشفيات، لكن كان في وعي ان الناس تروح للمستشفيات وتتعالج. الحقيقه يعني الرصد اللي عمل بالنسبه للوطواط وكان مفهوم شعبي، ورصد مخاوف ابطال الروايه انها تموت بالكورونا فيتم دفنها في اماكن غريبه، والرفات تتفرق وما تبقاش في مقبره معينه يزورها الناس. فده طبعا تاكيد لمعتقد فرعوني او المصري القديم، كان بيعتقد ان الكاء او الروح لن تتعرف على الجسد اذا لم يدفن الانسان في مكان معين ويبقى معروف. حتى الملوك لما كانت تعاقب بعضها او يبقى في عداوه كانوا بيشيل الحاجات الخرطوش او الحاجه اللي تقول في القبر ان ده الملك فلان او كده، فلا تتعرف الروح على الجسد، بتبقى مشكله الكاء دي ما توصلش للجسد. فهو تاثر بهذا المفهوم في المصري القديم، تاثر بالمفاهيم الشعبيه في تناول الوطواط يعني كعنصر شر. وبعدين في مشاهد يعني الحقيقه جميله جدا، مش جميله من ناحيه الجمال، لا هو من ناحيه البراعه والرهافه في اختيار الوطواط كفيروس، هو الفيروس يمثل الفيروس، واختار حجاج ان هو يحاول ان هو يقاوم هذا 3 وطاويط بعرجون من النخيل، فاستطاع التغلب على 2 من الوطاويط ويضربهم، والزوجه تناديه ولكنه يشعر بلذه الانتصار، وان هو قدر يستطيع ان يهزم 2 من الوطاويط وظل واحد. وكأن الكاتب يقول ان صراع الانسان ضد الفيروس لم ينتهي، هو قضى على 2 ولكن في ثالث. اذا هو قال ان الفيروس ده مستمر، ان الوباء ده مستمر، ان حجاج بذل كل جهده ان هو يقضي على الفيروس ده، ومتمثل هنا في مشاهد كتير يعني فيها هذه الحرب وهذا الصراع غير المتكافئ بين بطل وحجاج وبين طيور الخفاش اللي هي بتحمل الفيروس. طبعا في الروايه كان حجاج ده بيعمل في حاجات كتير، لكن كان متعلق باسرته، احب بائعه في السيده زينب، وكانت ستوفر له يعني معاشا طيبا ومكانا مستقرا، ولكنه فضل العائله، ودار صراعات ومخاوف وحب لهذه المرأة وحب للمرأة الأولى، وتعرض للمرأة يعني لقضايا المرأة أنها المرأة المعلقة التي يتزوج عليها زوجها وتفتقد المال وتفتقد الرعاية، فهو لا يريد أن يسبب لامرأته مثل هذه الظروف. فحجاج يحمل قيما كثيرة في رغم بساطته ورغم فقره، إنه يحمل قيم الأسرة ومحبة الأسرة والأبناء، ويعني ويكتب لأخيه أن يمليه الوصية ليعتني بأولاده. والحقيقة أن النهاية يعني مؤثرة. أنا تصورت أنه سيجعل الحجاج ينتصر على الوباء وعلى الوطاويط وأنه يخرج يعني بتفاؤله، لكن هو كان واقعي أنه حجاج أصيب بالمرض، وأنه كتب وصيته أو قالها لأخوه في التليفون، وصف إجراءات المنع الأخ أنه يحتضن يعني أخوه، والوصية دي كانت تتضمن رعاية الأبناء. كان أمر صعب إن احنا نشوف بطله رغم مقاومته، رغم حبه، رغم علاقاته بالأسرة، رغم علاقاته في المدينة بالبائعة إن هو كان يحبها، يعني ادانا بطل من لحم ودم، كله مشاعر، كله قيم، عنده الرغبة في المقاومة، جعل الإنسان في هذا المرض يقاوم بالثقافة، يقاوم بانتقاد الظروف السلبية اللي حواليه، يقاوم بأن حتى مهاجمة الرموز الراسخة
في القرية كمصدر للمعتقدات زي شيخ الجامع. خلى أحمد ده يقوم بدور مهم رغم ما يتعرض له من صراع ومن ضغوط، وإيمان أهل القرية بالشيخ ورفضهم له. يعني الحقيقة أنه هو وضعنا أمام شخصيات حية تخيلنا ويعني وتجعلنا نفكر فيها ونرسم لها صورا في مخيلتنا، ووصلنا للنجع كأننا نعيش هناك تحت شجرة النبق مع حجاج، مع البسطاء، مع النساء، مع هذا الوباء الذي داهم العالم وداهم هذا النجع الصغير. أنا بهنيه يعني الحقيقة على هذه الرواية يعني بكل تفاصيلها وبكل الشخصيات اللي هو رسمها، وهي ستعد من الروايات العلامات التي تحدثت عن هذه الفترة.